قلت لا وخلي بالك برضه ما قبل حاجه انت جريده مش واخد حاجه. بالك منها برضه ان هو متصدر الدوري المغربي يعني لا مش كمان الجيش الملكي دلوقتي بس فرق حاجه بسيطه. نقطة. هو تصدر ورجع تاني صح كده؟ هو نقطه الجيش الملكي. احمد هشام مين اللي هيفوز ماتش الاهلي والوداد هنا في مصر؟ لو خلص 2-0 للاهلي هنا الاهلي خد البطوله، اقل من كده لا الوداد ياخدها. 3-1 لا الوداد ياخدها برضه؟ طب انت شايف المباراه تخلص هنا كام؟ بص انا هقول لك السيناريو اللي هيحصل بالظبط في المباراه. قول لي السيناريو بس قول لي بس الاول يخلص كام؟ يخلص كام لو خلص بالسيناريو ده؟ لا مش لو انت لو اللي انا هقول لك ان الوداد هيفوز صن داونز خلاص وخد فعلا ووصل للنهائي، توقعك وانا سالتك السؤال ده قلت لي لا اصل انا غلط. لا حسبه ودراسه اصل انا حاسبها فعلا هي حسبه بس للاسف هي يعني لما جيت حسبتها راحت مني الحتتين. يعني ايه بقى؟ هقول لك جت من انا بحسبها والله بجد جيت انا بحسبها لقيتها في حته يا كابتن ريعو وحضرتك هتعرفني جامد جدا في الموضوع ده. انت دلوقتي لو انت عندك ثقه كامله ولعبت الفرقه دي كذا مره وعارف ان انت هتنزل تكسبها تمام، هيبقى قدامك حاجتين، يا اما هتنزل بثقه كامله وتنزل فعلا تكسبها يا اما في تراخي عليك نور. هي دي بقى اللي رايحه للاثنين. طبعا الوداد لما قابل الاهلي قابله مرتين والمرتين هو كسبه فيهم في النهائي ودي ثالث مره في التاريخ، فلو هو كسبه مش هيحتفظ بالنادي الاهلي يعني. لا ما اعتقدش. فدي بقى هي دي الفكره. انا لا اعتقد. فهي دي انا اعتقد لكن لو لعب هنا في مصر لان الاهلي بياخدها بس انت الاهلي هيكسب ومش هيخش. بس لو لعب بنفس الستايل بتاع سان داونز اللي هو قفل الدفاعات وقفل عمق الملعب بالطريقه دي واجبرهم ان غصب عن لو الوداد لو اتكلم على الوداد لو قفل الملعب زي ما الاهلي هنا في مصر واجبرهم ان هم يروحوا على الاطراف هيكسب ومش هيجي في جوان. انا شايف ان المهاجمين او الفرقه اللي انا شفتها في ماتش سان داونز مش الفرقه اللي هتقدر تجيب جون هنا. برضه انت ما قلتليش الاهلي هنا هيعمل ايه عشان بس نفصل الجزئيه دي. انا اروح مع الكابتن ريعو في جزئيه ولا الاهلي 1-0 بس انا عايز اقول لك يا احمد كتير قوي يعني بالكتير. هو الاهلي يفوز هناك يا كابتن ريعو؟ لا الاهلي نفس الكلام. لا والله مع بعض كده والله نفس مستحيل. الضغط هناك الضغط بيبقى جامد جدا. لا واللعيبه ضغط جمهوري. انا سمعت ان التذاكر خلصت الجمهور هناك. لا اللعيبه انت مش متخيل اللعيبه في 1 ضد 1 مهما كانت النتيجه بتاعت ماتش الذهاب التحديات بتاعت النادي الاهلي اكبر بكتير من الوداد. وزي ما يعني قلنا دلوقتي ان صعب قوي النادي الاهلي يخسر من فرقه 3 بطولات. يعني دي ما حصلتش اعتقد في تاريخ النادي ده تحدي قصدك؟ ده تحدي كبير جدا طبعا بالنسبه للنادي الاهلي بالنسبه للنادي الاهلي. فدي برضو كابتن ريعو يقدر ياكد الكلام ده. دي بتعمل دوافع وبتعمل تحديات شخصيه غير الحاجات الفنيه في الملعب. ان انا اخسر من الوداد 3 بطولات ده سلاح ذو حدين. انت لو تفتكر تصريح محمد صلاح في ريال مدريد لما جه اتكلم خسروا وبعدين كانوا هم افضل. بس برناردو صرح نفس التصريح وانا كنت حاطط ايدي على